السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نكمل لكم الشابيتر ديال لي زانتيغي كومبوزي. داك الفيديو كنا شفنا الكالكولاسيون ديال لا فالور اكيز لا فالور اكطويل و لانتيغي، ودرنا واحد دو زيكزامبل باش تفهموا الطريقه كيديروا تحسبوا لا فالور اكيز و اكطويل بالنسبه للانتيغي كومبوزي، كيديروا تستنتجوا لانتيغي. دابا في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاول نعطيكم لا فليش دي طو، كيف ما في لي زانتيريسون نعطيكم لا فليش دي طو، حتى في لي زانتيغي كومبوزا نعطيكم لا فليش دي طو، بلس نعطيكم كي ديروا تحسبوا لا فالور اكيز يعني بلا سوليسيون راسيونيل و بلا سوليسيون كوميرسيال. واذا بقى شي وقت غادي ندير لكم في هذا الفيديو حتى لو طو بروبورسيونيل و لو طو ايكيفالون، باسكو هذه واحد لابارتي مهمه ومهمه بزاف، وبلا بها ما يمكنلكش تفهم لي زوطخ شابيتر اي لي زوطخ exemple et des exercices. Bon, اول حاجه نبدا بلا فليش دي طو ديال لانتيغي كومبوزي. اذا دابا فقط ركزوا لي غير على العلاقات تعرفوهم، وهاد لي بتي اكزامبل اللي كندير، وفي لي زيكزارسيس ان شاء الله في الكوريكسيون دي زيكزامان راني غنديطاي لكم داكشي كامل، ونخدم معكم ونتريتي معكم جميع لي زيكزارسيس اللي كيتحطوا في ليكزام، فكونوا هانيين. دابا فقط ضبطوا لي غير الكور وحفظوا لي هاد المسائل وفهموهم وعرفوا كديروا توظفوهم فقط. اذا لا فليش دي طو كي كيكون، اذا عندي لا فليش كيكون على هاد الشكل، كتكون هنا عندي واحد لا ديوري دي اتيغال 0، يعني ان اتيغال 0، ان اتيغال ا، n est égal à 2 jusqu'à n est égal à n moins a. هنا n est égal à n، هنا n est égal à n moins a، n est égal à n. فمنين كتكون هنا عندي داخله الفلوس، يعني كتكون داخله عندي واحد في 0 ولا سي 0، واحد لومبرا، وهنا في لا ديوري n يعني في لا ديوري دي est égal à 0 كتكون داخله عندي واحد لومبرا، وفي لا ديوري n est égal à n كتكون خارجه عندي يعني واحد لا فالور، يعني موان في ان او موان سي ان، يعني واحد لا فالور اكيز. اذا هنا باش كنمشي يعني فين كتكون داخله الفلوس، انا دائما خاصني نشوف فين كتكون داخله الفلوس. كتكون داخله هنا في 0، اذا لا فليش كيمشي لي هكا، يعني كتخرج الفلوس من هنا وكتدخل هنا، اذا السهم كيكون غادي هكا. اذا هاد العمليه شنو كنسميها؟ كنسميها لاكطواليزاسيون. لاكطواليزاسيون. اذا اون فوا تسمع اكطواليزي او اكطواليزاسيون، عرف بان الفلوس خرجت لي من لا ديوري ان اتيغال ان هي في ان، ودخلت لي هنا في لا ديوري ان اتيغال 0 هي في 0 لومبرا. دونك هذه العمليه كتسمى لاكطواليزاسيون. العمليه الثانيه يعني نفس لا فليش دي طو، وهذه راه كتعطى في ليكزام كتحطها بهذه الطريقه. اذا مثلا يعطيك دي اتيغال 0 او ان اتيغال 0، ان اتيغال ا، ان اتيغال 2 jusqu'à n اتيغال n moins a، وهنا n est égal à n. فنعكس دابا الا كانت الفلوس يعني داخله هنا يعني بلس في ان وخارجه في لا ديوري دي اتيغال 0 موان في 0، يعني هنايا فين كتكون داخله الفلوس؟ بيان سور في لا ديوري ان اتيغال ان، هنا كتكون داخله في دي اتيغال 0، هنا الفلوس كتكون داخله في ان اتيغال ان. اذا هاد العمليه شنو كنسميها؟ دونك كنمشي بالسهم هكا كيمشي بالعكس. اذا هاد العمليه كنسميها الكابيتاليزاسيون. دونك ملي كتسمع كابيتاليزي يعني عرف بان الفلوس كتدخل في لا ديوري ان اتيغال ان. دونك هاد العمليه كنسميها تيرم ايشو، يعني هادي تيرم ايشي او فان دو بيريود، هادي تيرم ايشوار هي ديبي دو بيريود. سافو دير كتدخل لي الفلوس في ان اتيغال 0، هنا كتدخل لي في ان اتيغال ان يعني تيرم ايشو اللي هو فان دو بيريود. دونك هاد العمليه كنسميها الكابيتاليزاسيون. دونك هذا هو لا فليش دي طو، هادشي خاصكم تعرفوه بالنسبه لا فليش دي طو. مزيان، هادي مهمه. ثاني حاجه غنعطيكم كي ديروا تحسبوا لا فالور اكيز بلا سوليسيون راسيونيل ولا سوليسيون كوميرسيال. بعض المرات في ليكزامبل او ليكزارسيس كيعطيك دو ديوري، يعني ما يعطيكش ان اتيغال مثلا 3 ans ولا 4 ans، يعطيك واحد لا ديوري ان اتيغال 4 مثلا 4 ans اي 3 mois، يعني 4 سنين و3 شهور. فهنايا بطبيعه الحال ما يمكنليش نخدم ديك العلاقه ديال سي ان اتيغال سي 0 ان بلس طون على بويسونس ان. صافي دير انا ما عنديش غير اون سول ديوري، مي عندي دو ديوري. عندي لا ديوري الاولى هي 4 ans يعني 4 سنين، ولا ديوري الثانيه هي 3 mois، ولا مثلا لا ديوري الاولى هي 4 mois، ولا ديوري الثانيه هي 3 jours. دونك عندي دو ديوري. دونك هنا خاصني نخدم بواحد لا سوليسيون اللي كنقسمها لدو شوز، لا سوليسيون راسيونيل اي لا سوليسيون كوميرسيال. نبدا بلا سوليسيون راسيونيل. اذا اول حاجه لا سوليسيون راسيونيل هذه فوقاش كنخدمها؟ الا كانوا دو ديوري
كي قلت لك يعني لا دوري ان مثلا يقول لك عندي انا واحد لومبرا ديال 6000 بور واحد لا دوري ديال 6 ans et 3 mois بحال هكا. اذا عندي دو دوري دونك هنا غنخدم وحده من هاد لي سوليسيون. فإلا حددهم لي كتخدم بداك الشيء يحدد لك، الا ما حددها لكش كتخدم يعني بلا سوليسيون راسيونيل. وغالبا لي بروف كاع كيخدموا بالكوميرسيال، صافي هي اللي سهله. نورمالمون الا حددها لك كتخدم لا سوليسيون اللي يحدد لك، ما حددها لكش من الاحسن خدم لا سوليسيون كوميرسيال. كيخدموا بلا سوليسيون كوميرسيال حيت هي اللي سهله في الخدمه. بون لا سوليسيون راسيونيل كي كندير دونك نورمالمون العلاقه العامه هي سي غران ان est égal سي زيرو 1 plus tau à la puissance grand n. هذه هي العلاقه ديال لا فالور اكيز. مي هنا درت غران ان. علاش درت غران ان؟ سافو دير ما عنديش اون سول دوري، عندي مثلا دو دوري 6 ans et 3 mois، ولا مثلا عندي 4 mois et 6 jours، يعني عندي لي دو دوري دونك نقسمها لجوج. يعني ها كندير غران ان، هذه غران ان كنقسمها لدو دوري، يعني كوريسبون يعني هي سي ان ا بلس ان 2. سافو دير عندي دو دوري est égal سي زيرو 1 plus tau à la puissance n1 plus n2. إذا العلاقة ديال هاد سي غران ان هي سي ان ا بلس ان 2. إذا العلاقة ديال سي غران ان اللي هي سي ان ا بلس ان 2 est égal à quoi؟ كنقبض سي زيرو ونضربها في 1 plus tau à la puissance n1، كنزيد عليها نفس هاد القيمة ديال سي زيرو فاكتور 1 plus tau à la puissance n1، وهذه كنضربها في ان 2 فوا تي. وهذه هي لا سوليسيون راسيونيل، هذه هي العلاقه ديالها. دونك العامل المشترك هنا هو سي زيرو 1 بلس 2 على بويسونس ان ا، يعني سي غران ان هي ان 1 بلس ان 2 est égal سي زيرو 1 بلس 2 على بويسونس ان ا فاكتور. اذا هذه عملت بها نقسم عليها، الا قسمت على نفسها كتعطيني واحد، زائد هذه الا قسمت على هذه كتعطيني ان 2 تي. يعني كتعميل دائما ملي كتعمل قلت لك داكشي اللي عملتي به كتقسم عليه هنا باش كيعطيك التعميل. دونك سي زيرو 1 بلس طو ان منين عملت بها حيت عامل مشترك بقات لي واحد زائد ان 2 فوا تي. بون هذه هي سي غران ان بالنسبه لا سوليسيون راسيونيل. دونك هنا بيان سور لا دوري الا كانت بلي جور مثلا عطاك يعني في لا دوري ان ا يعني بلي موا، فكنقول العام شحال فيه من موا؟ فيه 12 موا، يعني هاد ان ا يعني مثلا 6 موا نقسمها على 12 صافي دير العام شحال فيه من موا؟ فيه 12. وإلا كان لك ان 2 مثلا هذه بلي جور، مثلا هنايا لا سوليسيون راسيونيل الا قالك خدم لانتيري سيفيل كتخدم سيفيل، الا قالك لانتيري كوميرسيال كتخدم الكوميرسيال، الا ما قالكش كتخدم بلانتيري سيفيل. حيت نورمالمون العام كيخرج 366 جور، والا كان فيفري اشا 4 فيفري كيخرج 29، الا كان كيخرج 28 يعني غادي تقسم على 365 هاد لا دوري. دونك هذه بالنسبه لا سوليسيون راسيونيل. بالنسبه لا سوليسيون كوميرسيال، لا سوليسيون كوميرسيال راها باينه كتخدم يعني الا كان بلي جور كتخدم بلانتيري كوميرسيال اكزاكت سور 360 يعني كتقسم على 360. ففي لا سوليسيون كوميرسيال العلاقه لا تتغير، يعني سي ان هي سي 0 فاكتور 1 بلس 2 على بويسونس ان. عندي انا دو دوري يعني سي ان ا بلس ان 2 هي سي 0 فاكتور 1 بلس 2 على بويسونس ان ا بلس ان 2. فهنايا كندير بحال داكشي ديال الاعداد العشريه، يعني كنقسم يعني هي سي غران ان هي سي 0 فاكتور 1 بلس 2 ان ا فاكتور 1 بلس 2 ان 2. شنو هي 1 بلس 2 ان ا فاكتور 1 بلس 2 ان 2؟ هي 1 بلس 2 ان ا بلس ان 2، يعني غير كنقسم داك الاس. داكور دونك مزيان. هذه بلا سوليسيون كوميرسيال يعني غير كتقسم هاد الاس. فملي كيقول لكش باش تخدم كتخدم لا سوليسيون كوميرسيال صافي هذه سهل من هذه، دونك كتخدم بهاد العلاقه الا ما قالكش. دونك هذه هي لا سوليسيون راسيونيل ولا سوليسيون كوميرسيال. بون ندير لكم واحد بتي اكزامبل يعني باش تعرف. بتي اكزامبل غايقول لك عندي سوا l'emprunt de quoi مثلا de 6000 نيت de 6000 pour une durée de مثلا 6 ans et 3 mois 6 ans et 3 mois au taux de 5%. إذا قالك soit l'emprunt de 6000 pour une durée de 6 ans et 3 mois au taux de 5%. إذا السؤال هو calculer، يعني هادو كنعطيوه باش تعرف كي دير التعامل مع هاد لي كا. دونك calculer la valeur actuelle acquise عفوا calculer la valeur acquise. بون لا ريبونس شنو هي؟ إذا هنايا ديجا أنا عندي l'emprunt V0 ولا C0 هو 6000، عندي لا دوري N
اللي هي NA plus N2 عندي دو ديوري. دونك هنايا اوبليجي نخدم سوا بلا سوليسيون كوميرسيال سوا بالراسيونيل. بما اننا ما قالكش utiliser la solution, utiliser la solution rationnelle ولا utiliser la solution commerciale, فهنا من الاحسن نخدمو بالكوميرسيال. صافي سهله. بون NA plus N2 est égal هي 6 ans plus 3 mois. العام شحال فيه من موا؟ يعني فيه 12. ça veut dire هاد لو طو اللي عطاه لي هنا annuel. اذا هنا خاصني العام شحال فيه من موا؟ فيه 12 موا. دونك هاد 3 نقسمها على 12. دونك هذا هو لا دوري 6 ans plus 3 ans sur 12. هذه نورمالمون غتعطيك هي 6.25 عام. 6.25 ans. 6.25 ans. مي حنا خاصنا مفرقه، خاصنا ناخذوها مفرقه. 6 ans et 3 mois. 3 mois العام شحال فيه من موا؟ فيه 12. يعني نقسمو على 12. بون دونك ملي خرجنا لا دوري ولو طون عندي انيوال اللي هو 5%. اذا نلقى لا فالور اكيز. اذا عندي CNA plus N2 est égal. ومازال ان شاء الله في الكوريكسيون ديال زيكزام نخدم لكم بزاف ديال لي زيكزارسيس ديال بحال هكا، يعني باش تضبطوا هاد المسائل كامله. دابا كنعطيكم غير اكزومبل باش تفهموا الكور وصافي. الاساس دابا تضبطوا لي العلاقات هما اللي اساسيين. دونك CNA plus N2 est égal يعني كنقبض C0 1 plus taux à la puissance NA اللي هو 6 ans plus 3 mois sur 12. دونك هي هادي. اذا يعني C grand N est égal C0 1 plus taux هو 5% أس 6 fois 1 plus 5% à la puissance 3 sur 12. يعني خدمت في لا سوليسيون كوميرسيال غير قسمت هاد الأس. بون شنو كندير؟ كنعوض في الكالكول. يعني هذه هي 6000 كنضربها 1.05 أس 6 ونضربها 1.05 أس 3 على 12 وكتعطيني CN. دونك في الكالكولاتريس كنحسب هاد القيمة. إذا 6000 قوس 1.05 à la puissance 6 à la puissance 6 facteur 1.05 à la puissance quoi? À la puissance 3 sur 12. Donc غادي ندير هاد الكاسة اللي هو 3 sur 12 ce qui donne quoi est égal بون غتعطيني 8100. إذا غتعطيني CN هي 8139 فاصلة. إذا هنايا إلا بغيت ناخد دو أبخي لا فيرغول، إذا هنا 9 كبر من 5 غادي ناخد هي 25. نزيد واحد هنا يعني فاصلة 25. ولاحظ بأن هاد لا فالور اكيز عطاتك أكثر من لا فالور اكتويل. صافي داخلة فيها لي زانتيغي. داكوغ مزيان. دونك كنظن هادشي راه ولا واضح وباين. هادي إلا عطاك في لا سوليسيون كوميرسيال، يعني ما قالك لا سوليسيون راسيونيل ولا كوميرسيال. نجي دابا نحسبها حتى لا سوليسيون راسيونيل ونشوف شحال تعطي. بيان سور ما يعطيش شي فرق كبير، يعطي فرق غير ديال الفاصله وصافي. اذا بور لا سوليسيون راسيونيل نقدر الا بغيت نحسب هادي شنو كندير. اذا قلنا سي غران هي سي 0 1 بلس طو ان ا 1 بلس طو ان ا فوا ان دو تي. ياك هذه هي العلاقه. يعني الا عملت بهادي سي 0 1 بلس طو ان ا فاكتور 1 بلس ان 2 فوا تي. دونك وكنعوض يعني كنجي كندير 6000 1.05 أس ان ا و ان ا قلنا هي 6 يعني 6 سنين. 6 على 1 هي 6. اذا قلنا فوا 1 بلس ان 2 و ان 2 هي 3 على 12 فوا تي اللي هو 0.05 يعني ان 2 تي و ان 2 قلنا هي 3 على 12. صافي دابا العام شحال فيه من موا؟ فيه 3 موا. دونك كنجيو كنحسبها بالكالكولاتريس. دونك كنجي كندير 6000 قوس فاكتور 1.05 à la puissance 6 facteur 1 plus 3 sur 12 fois 0.05 fois 0.05 وكنغلق القوس وكندير اتيغال سكيدون يعني 8100 يعني 8141 كتعطيني 8141.08. دونك هنايا واحد. ها هي الا بغيت ناخذ ابخي لا فيرغول هاد واحد يعني صار من 5. دونك غناخذ 0.8 هنايا. هو غالبا البروف كيعطيكم 4 ابخي لا فيرغول. مي انا المهم هادي كنبغي نعطيها لكم بزاف باش تعرفوا كيديروا تخدموا بهذيك دوزيام ولا تخوازيام ولا كاتريام ديسيمال باش ما تبقاوش تغلطوا فيها.
دونك انا لقيتها. دونك لاحظ هنا الفرق ماشي بزاف. الا درت لا ديفيرونس اذا ككومونتير يمكن لي نقول لا ديفيرونس اونتر لي دو، يعني غادي ندير ككومونتير وغادي نقول لا ديفيرونس اونتر، يعني الا قالك خدم بهم بجوج، لا سوليسيون راسيونيل اي كوميرسيال اي، وكندير لا ديفيرونس او الفرق ما بيناتهم. ها هي. دونك كنقبط الاولى 8101، ها هي 8141.08، كنقبط 8141.08، يعني الغاسيونيل كتعطي ديما اكثر من الكوميرسيال. اذا قلنا 8139 8139.25. بون ملي كندير لا كالكولاتريس وكندير هادي ناقص الاخرى شحال كتعطيني؟ 8141.08 ناقص 8100 يعني 8139.25. بون لا ديفيرونس كتعطيني شحال؟ 1 يعني الفرق هو 1.83. اذا 1.83 هو الفرق ما بيناتهم بجوج، ما بين لا سوليسيون راسيونيل اي كوميرسيال. بون هذا هو لا سوليسيون راسيونيل او كوميرسيال. من سالينا لا سوليسيون راسيونيل او كوميرسيال غادي نشوفوا دابا النوع ديال لوطو بروبورسيونيل اي ايكيفالون، مي ماشي في هذا الفيديو باش ما يجيش طويل، حتى الفيديو الماجي ان شاء الله. ونحاول نعطيكم لا بارتي ديال لوطو بروبورسيونيل ايكيفالون، وتبقى لي اخر بارتي باش نكون كملت الشابيتر 4 اللي هي لي زانتيري كومبوزي، يعني لو كور بطبيعه الحال، باش نبدا في لو كور ديال شابيتر 5 اللي هي لي زانويتي، باش باغي منين نسالي الكور نبدا لكم في لي زيكزارسيس دابليكاسيون ولا في لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان. سو هادشي اللي كاين. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا على التتبع.